جا المسؤول هنا قال لنا سيمانه، قال لنا بحرا جيت من الحج، قال لنا سيمانه انا عندكم باش نكمل معكم هاد الاشغال. ودابا كان عليهم ما غيكملوش بلا ما يحفروا لينا حدا ديورنا ويريبوا لنا، عراو علينا القواد، عراو علينا كلانا سراق زيدوا الطوبات تجمعوا علينا حشومه. وجاو قبل ما يجي المسؤول جاو هما في الليل تيهزوا هاد الحجر يدوه، وتا وقفنا لهم وهزينا الحجر، قلنا لهم كل واحد غيهز حجر ويدير يقاد حدا راسو، كنا حنا غنقادوا ريوسنا. هذيك الزنقة اللي عامين، هذه عام دابا ما تصايبات، وغادي تجينا الحملة غادي تهدموا ديورنا كلشي. ديك البلدية ما يقيسها، قال لك انا غنستقبلك لا من الخميس للخميس، سمعتيني؟ قال لك انا قالت ما نستقبل حد، والله الا قال العمليات هون مجموعين. هو من شهر 5. حنا خويا حنا ساكنة الحي العسكري تنعانيو حنايا من هاد الاشغال اللي خلاونا هكا. دابا كاع الزناقي الاخرين جلجوهم وحنا بقينا كي بحال هكا. ها الحفاري هنايا محفرين، الحشرات تيدخلوا علينا، الفيران، الطوبات ما رديتها عليك، كلشي هنايا تنعانيو، وحتى من الرمالي وكلشي رانا نعانيو. الدراري كي لا جات الشتا ولا شي راه كامل هادشي لا يخسر عندنا، مات لينا قدينا كاع لينا نمشيو. وهذيك النهار الوالدة كاع طاحت عندنا هون في المراح هون، والله كون جارتنا اللي سندتها. هو هذا اللي كاين. حنا جا هذاك النهار المسؤول قالنا عندكم سيمانه لهي نجيو نقاد لكم هادشي اللي بقى، ما شفنا من شهر 7 وحنا هنا دريك تنعاني، ودريك حتى واحد ما الناس كاع جوج رجاله مشاو للبلديه حتى واحد ما استقبلهم. او حنا دريك بغينا هاد المسؤولين يقوموا ويشوفوا لنا هاد، يديروا معنا حل ويشوفوا لنا هاد الشيء اللي دريك باقي ما كملوا، وهاد الاشغال اللي دريك. وهما الناس في الحي الخميس راهم دريك راهم بداو يصايبوا ويحفروا الدنيا وخلاونا حنا هاد الشيء هكا. يكملوا بعد هاد الشيء هنايا ويمشوا للخميس يقادوا هما يخلوا شي من هون ويخلوا ونقزوا الجهة الثانية. حنا هاد الشيء ما تقد صح. هو هذا خويا وشكرا. خويا شوف، في الاول ما يحفروش هاد الشيء، حفروا هاد الشيء وخلاو الطبات كيدخلوا علينا. دخلوها جماعة عندي انا بدات الدار، عندي ولدي صغير كيشوف فيهم هكا كتقول لي ماما شوفي ما عرفتش شنو هما. عاوتاني الطبات دخلوا علينا حتى الدار، شوف هاد الحفاري بعدا، شوف هاد الحيوط، شوف هاد الحالة، عاوتاني راه واحد الحالة. في الاول ما يحفروش هاد الشيء، في الاول ما يبداوش هاد الشيء، واش بداو خلاوه راه شحال من شهر دابا، راه 5 شهور هادي ولا 6، ودابا خلاو على هنا ومشاو بداو في الخميس. هاد الشيء راه بزاف. يخدموا خدمتهم، واش بداو في الماء وخلاوه، بداو في ديك الجهة وصايبوها وخلاو هاد الجهة، وراه حشومه. يبداو شي حاجة يكملوا ولا يحبسوا. خويا شوف، هاد الزنقة ما فيهاش الاناره بعدا، ها واحد الكريساج تيكون في هاد البلاصة، وحنا في هاد البلاصة راه هاد الزنقة جا هاد ال bloqué، راه الناس كيدوزو نيت بالليل كيصليو الجمعة والاناره ما كايناش هنا، فهمتيني؟ وزائدون ما كان ماشي مرة ماشي جوج، انا براسي تلقاو ليا الناس هنا في الليل مع ديك 10 11 كان نسالي خدمتي، كانت بدا جاية كيتلقاو ليا هنايا، حتى الاناره ما كايناش. السلام عليكم، انا كنهضر على bloc 12 الحي العسكري. قددوا لينا الماء من الشارع وكيقد علينا الماء ديال الشتاء، والزنقه مازال ما صوبوها. كل مرة كيجيو يقولوا راه غير صبروا غنصوبوها السيمانة، لو 2 سيمانات لو 3 سيمانات، مازال ما شفنا والو. دابا بداو الخدمة في الخميس وخلاو لينا حنا الزناقي هكاك، وقاد علينا الماء. الا جات الشتاء راه غادي يهزنا الماء، غيهزنا الماء كامل، والسلعه هي مازال محطوطة، ولكن شي حاجة مازال ما شفناه. الله يرحم والديهم المسؤولين يجيو يصوبوا لينا، راه بقاو غير 3 الزنيقات اللي بقاو يصوبوهم، الله يرحم ليهم الوالدين وشكرا.